السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مقطع جديد ومعي واحد بحبه ابن أختي. اسمه ايه؟ أحمد. اسمك أحمد. فبدنا نبلش، بدنا نعمل تحدي الاندومي الحامض وبدنا نحط عليه كمان ليمون عشان نزيد الصعوبة. هاي الليمون شايفينه؟ خلينا نحطه هنا. نحط الكاميرا. طلعوها طلعوه مليانات. يلا حط. 1 2 3. حطها. هيك يلا. خلصت. ما تخاف. ولا كيف تاكل حاجة. العقاب هو ياكل ليمون. ايوه يلا ياكل قشرة مع قشرة. ايش خلينا بسرعة يلا احمد يلا بسرعة مع قشرتها. احمد يلا بدنا ناكل بسرعة يلا. طبعا في استسلام. يلا 1 2 3. طبعا هو ما باكلش اندومي كثير. انا عندي ذكريات مع الاندومي مع ادم مع ينال. استناه. استسلام. حاضر. شو هذا الصوت اللي برا؟ سيارة وز بالحارة دايما. يلا بسرعة بسرعة. مش ذاك طعم الليمون والله مو ذاكي. كله خلينا نجيب أشياء زاكية. كنا بدنا نعمل تحدي الحقيقي ولا ضد الجدي. لكن الأكل الحقيقي ضد الأكل الجلي. حامض بسرعة زي ما تحت قاعد. من معي. حامض. هو دائما هيك. طلع قد الصورة ساحب. انا بعدني هافل. يا وي مقزز يا مقزز. فوز علي خلص. استسلم. بديش اكل. بديش محبوش. طبعا ننظف انا الفزت. طبعا ننظف الطاولة احنا جايين لكم. طبعا رجعنا لكم بس بدي اخلي عقاب احمد هيدا اكل ليمون. بدي اخلي عقاب احمد بحلقة غير هاي عشان الكاميرا تتخلص شحنها. فيلا السلام عليكم. يوهو.